عشان تحسّنوا وتغيّروا من حياتكم إلى الأفضل وتبنوا مستقبل كبير. فتينز هي بداية لأي إنسان عشان يكوّن نَفْسه، يكوّن ويحسّن مستقبله. فمن نحن؟ أو بمعنى ما هي شركة تينز؟ مثل ما بتشوفوا أمامكم في هذه الصورة الرائعة، هذه المدينة الصناعية لشركة تينز اللي عندها قدرة إنتاج بتفوق $4 مليار. مساحة الشركة 4.2 كيلو متر مربع. الشركة هذه بدأت في وقت كان فيه مشكلة في يعني الاقتصاد العالمي. يعني إحنا هنا بنشيد بأهمية وقوة هذا المجتمع وقوة هذا المجمع اللي هو مجمع صناعة الصحة. هنا إحنا بتظهر لنا قوة شركة تينز، بتظهر لنا قوة حديقة تينز العالمية للصناعة الصحية. هذه الحديقة اللي مجهزة بأحدث المعدات اللي أكثر تطورا في العالم. هي طبعا باعتبارها الحمد لله مجمع صناعي صحي دولي شامل، يجمع في ما بين البحث والتطوير، القطاع التجريبي، التصنيع على نطاق واسع جدًا، خدمات لوجستية، خدمات دولية، تسويق دولي، تدريب دولي، السياحة الدولية. هذا هو اللي بيعكس لنا إحنا يعني التطور، وبيضفي لينا يعني طابع الإنسان الجميل. الشركة هذه فيها مستوى يعني عالي جدًا من معايير البناء. هذه القاعدة الإنتاجية تُعد من أهم القواعد الإنتاجية في العالم. وأيضًا أصلًا هذه الشركة الحمد لله عندها خطط إنها تبني مصانع في روسيا، في إندونيسيا، في الهند، فيتنام، أمريكا اللاتينية، دبي، هونغ كونغ، أوروبا، والعديد من الدول حول العالم. هذه الشركة الآن الحمد لله انتشرت في 190 دولة، وعندها مجالات فيها مثل مجال البيع المباشر، الإي-كوميرس، التجارة الإلكترونية، الفندقة والسياحة، التعليم والتدريب، الاقتصاد، الاستثمار المالي. يعني عندها مجالات متعددة تصل إلى 17 إلى 19 مجال. هذه الشركة الحمد لله الآن متواجدة وعندها مكاتب رئيسية ومتاجر في 110 منطقة حول العالم. طبعًا داخل المقر بتاع الشركة بيبان لكم جميل، صح؟ نعم. مقر الشركة جميل جدًا. ليش؟ لأنه داخل مقر الشركة في يعني مركز المأدبة العالمي. والشركة أيضًا عندها مركز إدارة الصحة، مستشفى تاج جيسون اللي مجهز بأحدث الأجهزة. عندها مراكز خاصة للتدريب، عندها فندق اسمه فندق الأسطورة العالمي. ويعني الشركة كذلك عندها مراكز خاصة بالأبحاث والتجارب للمنتجات. شركة عندها قاعة مؤتمرات خاصة بها، فإحنا ما بنستأجر من أي شخص آخر. الحمد لله في الشركة عندنا 2 من الفنادق الفارهة جدًا. طبعًا الشركة عندها منصة للتعليم والتسويق الإلكتروني اسمها GTMM. الشركة طبعًا من أهدافها رئيس الجنوان إنه يكون في تعليم للأجيال الصغيرة الجاية. ده يعني هذا كان حلم الرئيس، هو اللي شكل مساهمة للبشرية اللي بتوافق مع فلسفة عمل شركة تينز. فإحنا اليوم السيد لي جنوان حقق حلمه لأنه قدم جامعة تينز هذه الدولية يعني الحرم الجامعة فقط كمساحة 3.2 كيلومتر مربع. استثمر رئيس الجنوان 10 بليون وان، وقضى من زمنه 20 سنة عشان يدرك حلمه. فأنتم أيها الحضور، ما هو حلمك؟ هل أنت مجتهد وبتشتغل على حلمك ولو بياخد منك 5 أو 10 أو 20 سنة؟ الحمد لله شركة تينز 25 سنة من العمل الناجح. لما بدت بداية بسيطة برياح تطوير اسمها 100 حصان. في هذه الفترة من 95 إلى 97 الشركة يعني انتشرت في الصين. خلال سنتين انضموا لها 3.5 مليون عائلة. من عام 1997 2016 هذه سميت برياح التطوير الثانية بقوة 200 حصان. هنا الشركة التحقت بالسوق العالمي، أنشأت فروع في 110 دول، وانتشر عملها في 190 دولة. الأعضاء وصلوا إلى 40 مليون عائلة. في 2016 هذه بنسميها رياح التطوير الثالثة. هنا الشركة مشت لأبعد من التطوير العالمي، ووضعت خطة زوينة ورائعة جدا في عملها بقوة 1000 حصان، إنها تفتح أسواق جديدة في 224 دولة، ويصل عملها إلى 400 مليون عائلة. الشركة